السلام عليكم الأحباب. اليوم رايحين نتكلموا على أمر سخر الكثير من الناس منه، ما فهمتش الناس، غيبت بالذباب الإلكتروني. ناس قالوا واش راهو يخلط الرئيس، لكن كاينه هضره نهار قالت بزاف جازوا عليها مرارا الكرام، وكاين اللي ضحك وقال هذه مجرد سياسة وكلام فارغ. هذا مهب الريح، كل واحد وش هضر. بصح اليوم وإحنا في سنة 2026 كي تشوفوا واش راهو صاري في المارشي تاع العالم، لازم نحطوا النقاط على الحروف. نهار قال سي عبد المجيد تبون، من بعد نقول لكم علاش قلت له سي تبون، باللي لازم نتجاوزوا مرحلة 2026 وننطلقوا بإذن الله. ما كانش يقصر، ما كانش يبيع في الأوهام. هذا البنادم دمه حار، كانوا عندنا 10 منه، كان باستطاعتنا نغيروا الجزائر في ظرف وجيز، لكن للأسف شعب طماع علموا بتفليقة حب المال وحصل فيهم تبون. المهم الدنيا راهي مخلطة، حروب على الأبواب، ماشي هذه الحرب رايحة تتخلط كتر، ربي يعافينا. والخرائط رايحة تتبدل، واللي ما قراش حساب الريح قبل ما يجي تدروه العواصف. الجزائر يا ناس ما ريش حبة رمل في مهب الريح. الجزائر عندها تاريخ، تاريخها ليست مجرد سطر على الورق، تاريخنا يحيا بداخلنا، ونحيا من أجل إكمال الأسطر بكل فخر واعتزاز. اللي سبقونا ما كانوش عندهم 3 رجلين وما كانوش يطيروا في السماء، كانوا مثلنا، هم رجال وحنا رجال، هم يحبوا هذا البلاد وحنا نحبوا يمات هذه البلاد، مش نحبوها نزراقوا عليها. فرق بيننا فقط زمن لا غير. أما الجزائر فلن تتغير، أرض خلقها الله لتحمل فوق أكتافها رجال صدقوا ما عاهدوا الله، رجال يعشقون الشهادة، رجال لا يركعون إلا لله الواحد، رجال حطوا أمر واحد بعد الله عز وجل، أن تحيا الجزائر، ولو كان ذلك على حساب أرواحنا. والشي اللي ما يفهموش كثير من الخلق، عند رجال يقراوا واش كاين بين السطور. إن العالم اليوم يمر بمنعطف لم يشهد له مثيلا منذ حرب العالمية الثانية، توترات في الشرق الأوسط، صراع روسيا وأوكرانيا، وأزمة الطاقة التي خنقت كبار الاقتصاديات، كلها مؤشرات تدل على أننا نعيش نظاما دوليا جديد يتشكل بألم. قالها الرئيس عبد المجيد تبون من قبل، قال الآن العالم أصبحنا نعيش في أدغال، قوي يأكل الضعيف. دخلنا في قانون الأدغال، قوي يأكل الضعيف. القانون الدولي محاوه، الكلام تاع العقل ما بقاش، بقات القوة. إذا ما وضعوش حد الاستعمال المفرط نتاع القوة من طرف الدولة الصهيونية. الرئيس عندما تحدث عن ضرورة صمود حتى 2026 لم يكن يرجم بالغيب، بل كان يقرأ في دفتر جيوبوليتيك. لقد أدرك أن اضطراب سلاسل الإمداد وتصاعد الاستقطاب بين القوى العظمى كالصين والولايات المتحدة سيجعل من الدول الهشة لقمة سائغة، لذلك كان التركيز على تجاوز المرحلة بأقل أضرار، ثم الانطلاق بقوة بعد تثبيت الأركان. وبين قوسين كاين أمور دارتهم الدولة بسرية تامة وما عنديش الحق باش نتكلم فيها للأسف الشديد، لكن يعرفوني الناس أني أهل مصداقية ولله الحمد، وعمري ما بعت الأوهام. المال ما يغرنيش، والسكن اللي أنا ساكن فيه أكبر دليل، لكن ثقوا في دولتكم وربي سبحانه كريم. الجزائر عمرها ما كانت الجزائر بلا ولادها، ولكن ولله الحمد ربي سبحانه سخر لها رجال ما تعرفوهمش وما تسمعش به، هدفه ماشي المال ولا الشهرة، تلاقى به تقول هذا مواطن بسيط، لكن جعل ربي سبحانه فيه خير كبير للجزائر، حتى تخمامهم مختلف علينا. عليها خطرة قال ماركو روبيو، قال لهم الجزائر محال يسيروا فيها بشر، حار اهبل تخلطت له الأوراق باسم الجزائر. بالمناسبة ماركو روبيو هذا يهودي الأصل،
نولوا للمفيد. على بالي واش راك تقول في قلبك؟ راك تقول يا خو كاين الغلا، كاين البيروقراطية، كاين الحقرة في بعض الإدارات. على بالي أخي، حتى أنا راني عايش معكم ونشرب من نفس الكاس اللي راكم تشربوا منها. أنا مانيش عايش مع تبون في دارو، لكن مش اللي تحكموا كرشو يقول تبون، ولا وجعاتك الدرسة تقول تبون، ولا دارت مع مرتك تقول تبون. بالمناسبة عندي حلقة بإذن الله على الأمر هذا، وراني عارف كاين نقائص بالجملة، لكن كل واحد فينا عنده يد فيها. نبداو من الرئيس حتى آخر شعبي، فينا كلنا نسالوا فيها. وعندي دليل رباني بعد قول الله عز وجل: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ربي سبحانه اللي قال، ما تعترضش على كلام ربي سبحانه، اعترض على كلامي، لكن تلحق الرب سبحانه دير ستوب. احنا نسالوا في النقائص وفي البيروقراطية وغيرها، وما نقدروش نغطوا الشمس بالغربال. هادو النقائص لازم نحاربوهم، لكن كاين فرق كبير بين الواحد ينتقد باش يبني وواحد حاب يهدم السقف فوق ريصاننا. الجزائري واعر تبدل الأحوال في ضيق الحال، من بصح الأمن والاستقرار تاع بلادنا خط أحمر. باش تحشيها للجزائري ذري حبلك، حتى لو كان تجيه مال قارون بجهك وبسلطانك، والله ما تساوي عنده تقشيرة. التاريخ راهو منقوش في صدورنا، وإحنا ولاد الثورة اللي خلات العالم كامل يحبس وقفة احترام. ما يغرك نوار الدفلة في الواد داير ضلايل، ولا يغرك زين الطفلة حتى تشوف الفعايل. وهنا الفعايل تاع الدولة تبان في وقت الشدة، بالحفاظ على بياض الوطن وسط غابة من الذئاب الدولية. إن الجزائر بفضل الله ثم بوعي شعبها هي اليوم قلعة صامدة، ليعلم العالم أن هدوءنا ليس ضعفا، وتحليلا للأمور ليس عبثا. نحن نبني المستقبل لا مكان فيه للضعفاء. يا ناس، الوعي تاعكم هو ذرع، كونوا فايقين. البلاد هي أمانة الشهداء، رزق يجب خفيه وخدمته، لكن الأمان يحب الرجل والاتحاد. ربي يوفق كل واحد راهو حاب الخير لهذا الأرض الطيبة. اليوم أنا شفنا حروب ليست بالهينة، كاين أمور كبار، وأنا موجد إن شاء الله على الحلقة بالدليل أن الحرب هذه ما جاتش هكذاك، موش تحت عنوان إيران. لازم تفطنوا يا ناس، لازم تقراوا، تبحثوا في دينكم، تبحثوا في تاريخكم، ما فيها والو. ما تبقاش طالع وهابط في تيك توك والفيسبوك، راهم يغيبوا فيكم، جيحوكم. للأسف الشديد ولات الآن تفاهة تطلع تحير، ما دام تشطح في تيك توك قاع يسبقوا لها، يديروا لها جام، يكتبوا لها انت عذراء، يطلع الكونت ديالها مليار. بصح تجي تقول لهم ربي يدور راسه، تجي تقول له الجزائر دور راسه، تجي تقول له تاريخ يدور راسه. نغيبوا فيكم يا ناس، فطنوا. الناس اللي راهي تحب الخير للبلاد هذه تلقى لي كونت ديالها ضعاف، بار كونتر التفاهه تلقى عندهم بيزار. ولينا عايشين في واحد المجتمع غرب بريمو يحير. هدموا لكم الشخصيات ديالكم، اباء يربوا المعلمين، يربوا الائمه، يربوا. انتم واش ديروا؟ تروح للدار تحطم كاع واش بناو لكم. المهم نختم بقول الشاعر: جزائرنا يا حكاية الجيل، ويا أملا في طريق طويل، سنبقى لعمرك دوما فداء، ونبني صروحا بصبر جميل. يا ناس خافوا ربي في بلادكم، الدولة راهي قايمة، كتر خير ربي سبحانه. أمن أعظم حاجة يقدر يكون عند الإنسان، والجزائر ولله الحمد هذا بفضل الله عز وجل. بعد يجي الفضل للرجال اللي مقايمين عليها، الدرك، الشرطة، الجيش، كلهم راهم مقيمين، على رأسهم المخابرات الجزائرية اللي أعتز بهم. والله غير يحصل لي الشرف باش نهضر عليهم. ما كوش عارفين انتم المخابرات الجزائرية وش يدير. أمن الجزائر راهو في يدين أمينة، ناس صح تحب البلاد، ناس صح تحب التوحيد، ناس صح ما يخافوش لومة لائم، داروا في قلبهم عزيمة الانتصار، عزيمة
أن الجزائر دولة قوية، وصح دولة قوية عظمى، ربي سبحانه برك لي يعلم بالقوة ديالها. شحال من خطا نقول لكم الله غالب، الدولة ما تقدرش تثيق في الشعب ديالها، الله غالب تكوات منهم. نحمد ربي ليل ونهار أني ربي سبحانه خلق لي جزائري في الجزائر، ونحمد ربي ليل ونهار يعني نتبع في طريق الوالد ديالي رحمة الله عليه حتى يأذن الرب نحمل سلاح كما حملوا. ولكن رسالتي للجيش، ما تقولوش الشعب راهو سامح فيكم، إلا بدات الحرب اجبد روحك، روح روبوزي الباقي علينا ربا، احنا شعب متعطشين للشهادة، ماهوش هذا أمر من عندنا، أمر رباني. نتمنى إن شاء الله تبارطاجيو الفيديو هذا، ما تخلوش عندكم الأحباب. يلا اليد في اليد، وروا لي واش تقدروا ديروا. السلام عليكم.